اهلا وسهلا الغزولات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي نلقاكم في احسن احوال. انا راني فرحانه بزاف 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 بزاف، ما تصوروش فرحانه، جو سوي اكسيتي اي تو. صافي ما قدرش عاد نخليها عندي، خاصني نقولها لكم واخيرا واخيرا. فرحانه وعارفه راكم فرحانين معايا ولو باقي ما عارفين شنو. كيف شفتوني في لي فيديو الاخرين كنت كنقول لكم راه عندي واحد البروجي كنخدم عليه، واحد البروجي كنديرو على قبلكم اي تو، واخيرا نقدر نقول لكم باللي سالينا كملنا لا بوتيك اللي هي واحد الحاجه اللي انون بالنسبه لي. حلينا واحد لا بوتيك البنات، المهم بوتيك سور انترنت، المهم كلشي غتلقاوه في صندوق الوصف بيان سور. حليت واحد السيت اللي شحال يعني كي بريزونتينا اون فيت، ملي تدخلوا له تلقاو تما حنان شانيل اون بيرسون. فهمتوني؟ درتو على قبلكم بيان سور، بيان سور درتو على قبلكم بيان سور البنات، وحتى على قبلي. الحاجه كتعجبني بزاف، او ميم طون نتوما اللي عطيتوني الشجاعه انني نحلو، ولقيتكم انتريسي بزاف الموضوع، بغيت نسهل عليكم المسائل. المهم غادي نانونسي لكم دابا باللي حليت لا بوتيك ديالي اللي خاصه بلي بيجو البنات، لي بيجو اللي ما كيكشفوش، لي بيجو اللي بحال هادشي كو جو بورت لا مانتنون، يعني اسي ما يكشفوا ما يتحركوا ما والو. واخيرا قدرت نكمل هذا المشروع، جيت نبارطاجيه معكم بيان سور. وحليت السيت ديالي اللي هو سهل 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 بزاف، وتلقاو فيه كل شيء، ودرت لكم ديكشي اللي باش يسلككم نتوما يعني. ودرتو بور لانستو كاين في لوروب، يعني فيهم بلجيك، هولندا، ايطاليا، المانيا، اسبانيا، بريطانيا، مي سينو يا كيلكو باي اللي ما نقدرش نصيفط لهم، مي البلوبار ديال الاخر في لوروب راه كنصيفط لهم. و المهم غادي نوري لكم لو سيت دابا، ونوري لكم كلشي لي زاكسيسوار اللي كنبروبوزي في لو سيت تو، غنوريه لكم دابا. مي بغيت دابا نهضر لكم على لا بوتيك شنو يكون فيها. والحاجه المهمه البنات هو السيت ديالي ساهل ماهل، السميه ديالو ما عندك لاش تكاسي لا تيت، سميتو hananchannel.com. صافي hananchannel.com، ديريها في جوجل، ديريها في يوتيوب، ديريها ديريها في لابليكاسيون ديالك فين كتقلبي لي ريشيرش. hananchannel.com سهله مهله، وتخرجي في لو سيت ديالي ديريكتومون. الا ما قدرتيش ديريها ولا هذا راها في صندوق الوصف، كليكي عليها غادي تخرجي لو سيت ديريكتومون وصافي. بالنسبه لا بوتيك شنو يكون فيها؟ لا بوتيك تكون كنبروبوزي فيها دي كولي بحال هكا، الخويتمات، لي بغاسلي، الحلقات، المهم تو سكي نتاع هيدا لاشي، هاد البغاسلي ديال الرجلين، المهم تو سكي داكشي نتاع لي زاكسيسوار د المراه. بوغ لانستون خديت كميه صغيره يعني باش نشوف ان شاء الله شنو كيعجب لكم شنو اللي ما كيعجبلكمش. خديت الذوق ديالي، هاد الخطره اللي غادي تشوفوه في لو سيت ديالي تلقاو تما حنان شانيل اون بيرسون شنو كيعجبها وشنو الذوق ديالها، تما تلقاو الذوق ديالي، وانا متاكده بلي كاملين بكم تقريبا كيعجب لكم الذوق ديالي. ودائما فوق ما كندير شي حاجه كتسقسيوني عليها، وسهلت عليكم بزاف. بيان سور السيت عملت لكم فيه لا كارت بلو، باي بال، درت لكم فيه مونديال غولي، لا بوست، يعني فريمون ولو انا كنخلص عليهم كل شهر، وبيان سور السيت تو كتخلصي عليهم كل شهر هادشي، مي يعني واحد الحاجه اللي نتوما غادي تكون لكم فاسيل تستعملوها وفاسيل تكومونديو منها. وبالنسبه لي بخي البنات نهائيا واش غليت، يعني عملت لكم كيف كنقول لكم سي ان بروجي اللي غادي نكومونسي فيه ان شاء الله انا، وربي يحل بيبان الخير. و سي ان بروجي اللي عملته عليكم نتوما، يعني فريمون بغيت ندير لكم بليزير. تلمو كتسولوني واش نديرو نجيو حنان واش تقدري تصيفطي لنا، حنان واش تقدري نصيفطوا لك الفلوس تشري لنا وتصيفطي لنا، يعني حاجه بحال هكا. لو قلت اتو بوركوا راه ندير بسم الله، منها ان شاء الله يكون بورت الخير لي، ومنها يعني الحاجه نفاسيليتي لكم لي شوز حتى لبين يدياتكم. بغيت نقول لكم باللي لي بخي تما اونتر 9.99 الماكسيموم 14.99، يعني ما غاليينش. ماكسيموم في الحاجه اللي تما هي ديال ميم با 15 اورو. الوغ نخليكم دابا نقول لكم واحد الحاجه مهمه جدا على ولد المغرب. سمحوا لي البنات الجيري باسكو فريمون المغرب الجيري تونيزيان ما نقدروش نصيفطو، باسكو الا ولا قدرتي بغيتي نصيفط لك ولكن خاصك تخلصي وتاخدي الريسبونسابيلتي نتاع الترونسبور ب 50 اورو. الوغ ما لقيتش موا
واش انت تشري مثلا واحد البغاسلي كيعمل 10 اورو وتخلصي عليه 50 اورو ديال الترونسبور؟ راه سي امبوسيبل. الوغ شنو فكرت وشنو قدرت ندير؟ يعني بالنسبه للبنات اللي في المغرب بوغ لانستو المغرب، يعني من بعد نشوفوا ان شاء الله الجي ايتو كومون سا سباس، باسكو ما عارفاش انا كيفاش نقدر نصيفط الالجيري وتونيزيا ايتو، مي المغرب نقدر انا عارفه كيفاش. مي بوغ لانستو الا لقيت الاقبال مثلا في لو سيت والاقبال البنات اللي في المغرب باغيين دي شوز اللي عندي انا في لو سيت، بيان سور دابا كاينين كيلكوزا، يعني ما كاينينش لي زارتيكل بزاف البنات. سي بوغ سا اون فوا نحط لا فيديو اللي عندها الغرض تشري شي حاجه تشريها، باسكو فريمون ما كاينينش لي زارتيكل بزاف. ولكن الحاجه اللي كنوعدكم بزاف هي ان كل سيمانه تكون السلعه، كل سيمانه ان شاء الله يكون الجديد وتكون السلعه. هادشي اللي نقدر نوعدكم، يعني كونوا هانيين وكونوا ديما كونيكتي، يعني دائما تلقاو الجديد. وانا دائما غادي نفكركم بيان سور سي نورمال، وندير لكم دي زيماج في انستغرام. نيزيتي با تبعوني في انستغرام ديالي اللي هو حنان شانيل، وكنهضر بزاف باسكو جو سوي اكسيتي وبغيت ما تفلتش عليا شي معلومه ما نقولها لكمش. فاس هكا فاس ماشي في الميكرو. نرجعوها البنات على حساب المغرب. المغرب نقدر ندير لكم حاجه وحده اللي غادي تكون توب دو توب، ونقدر نديرها معاكم بيان سور. انا باغي كل شيء يكون هو هذاك. بالنسبه للبنات المغرب الا راكم انتريسي فين ما كنتو في المغرب، ماشي ضروري الحسيمه، بنات الحسيمه ساهل الحال باسكو غادي يمشيو هما ديريكتومون عند لا بيرسون، صافي صيفط لكم في البريد ولا في شي حاجه اخرى. سينو البنات اللي كاينين يعني في كاع في المغرب الا كنتو انتريسي خليو لي هادشي في لي كومونتير. البنات حتى البنات الحسيمه بيان سور خليو لي هادشي في الكومونتير. قولوا لي بلي راحنا انتريسي، باسكو عندي الاخ ديالي انا في الحسيمه، وداك الساعات ان شاء الله غادي نسرد له السلعه ليلو وهو غادي يصيفط لكم في المغرب، يعني هو اللي غيتكلب ديكشي. كيفاش غادي تخلصوا هيتو نشوفوا واش نعملوا شي حاجه في الانستغرام داك الساعه ان شاء الله، حتى تقولوا لي نتوما واش راكم انتريسي بالنسبه للمغرب نصيفط لي بيجو للمغرب. وبالنسبه باش نصيفط لكم انا ديريكت وتختاروا من السيت وتبيو صعيبه البنات. سي بور سا انا كنت متاكده بلي حتى وحده ما غادي تبيي 50 اورو ديال الترونسبور، لا في كرونو بوست ولا لا بوست سي باغاي. لو مينيموم جو كخوا كان 35 اورو، 35 اورو في لا بوست ولا في شي حاجه هكا. الوغ سي تري شير و امبوسيبل نقدر نصيفط لشي وحده يعني اكسيسوار نتاع 15 اورو وتخلص عليه 35 اورو، يعني ما تعطيها ليش خاطري تو فوا. ما عرفتش احسن حاجه نقدر نديرها معكم هي ندير شي حد اللي يخدم في المغرب. الوغ انا الاخ ديالي غادي يبدا معايا الا نتوما يعني انتريسي للمغرب، نصيفط له السلعه وانتم داك الساعه تشوفوا واش تصيفطوا له ويسترن، يعني الثقه التامه. لي زاكسيسوار غيكونوا في الانستغرام، داك الساعه نديروا انستغرام ولا حاجه بحال هكا ونديروا فيها التصاور ونديروا فيها باي بال ولا اي حاجه. المهم نتوما كلشي في يدكم. بالنسبه للناس ديال المغرب كلشي في يدكم، بغيتو نديروها ما بغيتوش راه نبقاو غير هنايا في لوروب. هادشي اللي كاين. المهم كلشي منكم نتوما. شوفوا ابوبخي لي بخي اللي كاينين هنايا في لو سيت، وراه شوفوا نتوما واش تبغيو يعني في المغرب يكونوا عندكم لي زاكسيسوار. راه ما كيكشفوا ما والو، ذهب بحال ذهب. راه شفتوني انا يعني كنستعملهم ايتو، راه ما كيكشفوا غزالين. والمهم دابا شنو غادي نقول لكم؟ دابا غادي نمشيو ما نطولش عليكم بزاف. لو سيت هو اولا لا بوتيك هي hananshanel.com ملصقه. ودابا نمشيو نفيزيتيو شويه لا بوتيك ديالنا، وكنتمنى تعجبكم. جو سي تري المهم ترو اكسيتي، متحمسه بزاف. والا عندكم شي ملاحظه ولا اي حاجه في لو سيت قولوها لنا، باسكو فريمون مراد دار تو سي زيفور باش يكريي لي واحد لا بوتيك بحال هادي وزوينه بزاف. وراكم عارفين هو لو جونغ د الخدمه ديالو ايتو كيعمل هادشي، مي فريمون الا بري لو طون. المهم الا ما كانش مراد، لو كان ما كانش مراد يعني فريمون لا بوتيك ما كانتش غادي تكون هكا. كنت تو سامبلومون نقدر ندير شي حاجه في الانستغرام، مي الحمد لله راه بجنبي وراه عمل لي هادشي، يعني فريمون جو لو ريميرسي من هنايا. وبلا به ما كنتش غادي نوصل هنايا بيان سور. ويلا نشوفوا لا بوتيك. انا البنات جيت معكم باش نوري لكم لو سيت. المهم راه معايا مراد باش نوريو لكم مزيان كي خدام. فوالا. Alors voilà, on est sur le site, donc c'est hananshanel.com. Voilà, سهل حنان شانيل ملصقه. Je vais mettre en plein écran. Voilà. Alors, donc comme vous voyez, en haut, on a une petite sélection de quelques bijoux que Hanan a essayé. Les bijoux اللي عجبوني بزاف نيسيهم لكم. Et si vous les voulez directement, bah en fait, si vous voulez ce collier là, bah il y a un bouton ici, collier Eden. Hop. Exactement. Ça vous renvoie vers la page du produit et vous pouvez l'ajouter au panier, tout simplement. Donc je vais revenir où j'étais. Voilà, je reviens où j'étais. Donc ensuite, on a une petite vidéo de présentation. Donc ça, vous la verrez. Hein.
C'est une petite vidéo مرحبا juste بكم pour proposer لكم souhaiter la في la bienvenue et tout boutique. ça. غادي Et en dessous, en fait, on a les 8 produits coup de cœur que Hanan elle a choisi. يعني اللي ويت هذاك الثمانيه ديال الحاجات اللي عجبوني بزاف انا اللي لو كود كور ديالي هما اللي حطيت لكم هنايا المهم هما. Voilà, 8 produits coup de cœur. Et après, si vous voulez la liste de tous les bijoux, bah faut cliquer juste ici sur bijoux. صراحه هما اللي بيجو كاملين عاجبيني باسكو سي الذوق ديالي كيف قلت لكم ولكن زعما اللي كثر. Donc ah oui, voilà pour la livraison. Je sais pas si tu l'as dit, mais donc c'est possible de commander en France, en Belgique, Luxembourg, Ouais, Pays-Bas, Espagne, Allemagne, Italie, Portugal, Royaume-Uni et Autriche. فوالا هما مكتوبين. Pour la France et la Belgique, et le Luxembourg aussi d'ailleurs, les tarifs c'est les mêmes en mondial relais, en point relais. وي الثمن ديال En France et en Belgique c'est la même chose, c'est 3,99 €. Donc après, si vous voulez vous inscrire à la newsletter, peut-être que plus tard il y aura des newsletters, en fait, des emails qui arriveront directement sur votre boîte mail avec les nouveautés et tout. Voilà, donc comment on fait pour commander? Bah, tout simplement, soit vous choisissez un produit ici directement des coups de cœur, soit vous allez dans les bijoux. Il y a les catégories en fait, درنا لي كولي بوحدهم لي براسلي لي باك بوكل دوغاي شين دو شوفي بوغ لانستو ما تلقاوش بزاف لي زارتيكل كيف قلت لكم ديال لي بيجو ولكن جايبه شويه من الحاجه المهم على حسب نشوف الذوق ديالي واش عاجبكم ويا بخي ان شاء الله كل سيمانه كيف وعدتكم نجيب بزاف المهم هما لي بيجو. Voilà, donc là vous avez la liste de tous les bijoux et vous pouvez choisir la catégorie comme elle a dit. Donc là par exemple, je sais pas, moi je veux ça, allez, 9,99 €. Les prix sont vraiment bas, hein, je sais pas si vous avez vu. Pour l'instant, je crois qu'il y a des prix seulement entre 9,99 € et 15 €. Ouais, voilà, 14,99 €. Et par contre, il n'y a vraiment pas beaucoup de stock pour l'instant. Donc il faut faire vraiment vite parce que je pense que ça va vraiment partir très vite. Ouais. Et si les articles sont plus en stock, vous pourrez pas rentrer dedans, ça écrit indisponible, je crois. indisponible et après inchallah غادي نعمرهم نتوما قولوا لي في الكومونتير داكشي شنو خصكم Voilà. وغادي نعمرهم ولا في الانستغرام envoyez moi les photos ونجيب لكم داكشي اللي بغيتو ان شاء الله. Donc par exemple, je veux ce bracelet, bah, tout simplement ajouter au panier. Voilà. J'avais déjà rajouté des trucs, bague, voilà, bracelet, je sais pas quoi. Après, bah, tout simplement, vous revenez en arrière. Vous regardez ce qui vous intéresse. Je sais pas, moi, chaîne de cheville. Il y en a une seule pour l'instant. Oui, il y a une seule. Il y a combien de pièces? Il n'y a pas beaucoup de pièces, je crois. Il n'y a pas beaucoup de pièces. Donc ça va partir très vite aussi. Exactement, parce que ما عارفاش شنو يعجب لكم alors خديت هذيك اللي عجبتني انا بزاف لي شين دو شوفي في براسلي د الرجلين وقلت زعما الا حتى نتوما كديروهم مني يمشوا هادو نجيب لكم بلوزون موديل باسكو انا عندي بزاف لي شين دو شوفي منهم هادو هذا الموديل هذا اللي بحال ديك الاكسسوار اللي لابسه دابا انا في عنقي هذا د الرجل فن alors المهم الا عاجبينكم غادي نجيب لكم بلوزون. Voilà, et il y a aussi j'ai oublié de le dire, il y a des bijoux qui vont ensemble. Par exemple, là, il y a le collier Eden, boucle d'oreille Eden, chaîne de cheville Eden. Je vous les ai mis ensemble quand vous allez sur bijoux. Exactement. Ils sont l'un à côté de l'autre si vous voulez tout prendre. Pareil, quoi. L'ensemble. La parure. Voilà, chaîne, ça, les trucs mauvais oeil là. Voilà. Voilà, je vais rajouter un petit truc. Hop. هو لو بري كتشوفوه مني كتمشيو بلا سوري ولا بيديكم في التصويره كيبان لكم لو بري. Voilà. Bah, maintenant, on va dire que je vais commander ces 5 trucs là. Donc, tout simplement, on va procéder au paiement. Après, bah là, vous remplissez. Soit vous faites un paiement rapide avec PayPal, soit c'est mieux de remplir vos coordonnées. Là, je vais mettre des trucs pour le test au hasard. Je vais mettre n'importe quoi. Vous, par contre, mettez une vraie adresse mail, c'est très important. Hein. Mettez une vraie adresse mail, comme ça, vous aurez le suivi de la commande. Oui. Là, je vais remplir n'importe quoi. L'adresse, je vais mettre une vraie adresse pour vous montrer après le point relais. Je sais pas moi, 12 rue, voilà, Paris. Hop, voilà. Vous remplissez. D'ailleurs, quand vous mettez l'adresse ici, ça vous remplit automatiquement code postal, ville et pays. Okay, téléphone, vous mettez votre numéro de téléphone. Je vais mettre n'importe quoi là pour le test. Voilà. Faut la cacher après. Continuez vers l'expédition. Voilà. Et là, vous avez le choix entre livraison en point de retrait, donc c'est avec Mondial Relais. Mondial Relais. C'est mieux. Les بنات انا نوصيكم c'est mieux Mondial Relais. البوا رولي حسن ديجا لي موان شار غادي تاخذوه وداك الساعه انا كنحط لكم ديريكتومون في بوا رولي 3 جور ماكسيموم 4 جور كيكونوا عندكم على حسب انت فين كاينه مي جو كرو 3 جور هكا كونفيرون كيكون عندك والبوا رولي عندي حدايا.
Voilà. Donc voilà, point relais ou la poste à domicile. Vous choisissez. Donc là, je vais vous montrer point relais pour voir que en fait comment dire, le point relais que vous allez choisir à la fin, après le paiement en fait. Une fois que vous faites le paiement, c'est pas fini, vous choisissez le point relais que vous voulez. المهم حتى كتخلصوا عاد كتختاروا البوا غولي اللي بغيتو نتوما اللي حداكم. يعني ماشي في الاول اللي كيعطيكم تختاروا باش ما تلفوش، حتى كدوزوا لا كوموند ديالكم عاد كتختاروه. المهم بحال دابا هكا. Donc là, on fait continuer vers le paiement. Et là, donc, vous avez le choix de payer soit en carte bleue, soit avec votre compte PayPal, comme vous voulez. Donc là, pour le test... لكم لا كارت بلو حيت بزاف الناس اللي كيعجب لهم يديروا لا كارت بلو اكثر من بايبال ولا ما عندهمش الكونت بايبال اون سي جامي. الوغ درنا لي دو. Là, je mets n'importe quoi pour le test. Si vous faites ça, ça va pas marcher. Hein. Là, j'ai fait un truc spécial pour tester. Voilà. Donc là, vous mettez votre carte bleue, bien sûr, votre nom, date d'expiration de la carte et code de sécurité, comme sur tous les sites où on achète. Et هذا الكود دو سيكوريتي كاينين بزاف د البنات سمحي كاينين بزاف د البنات ما كيعرفوش شنو هو الكود دو سيكوريتي. عرفتوا لا كارت بلو ملي كتكون هنايا هكا كتشوفي النيميرو السميه ديال كيتو كتلقاي تحت فيها لا دات فوق غادي تسالى كديريها هنايا في هاد دات ديكسبيراسيون. وفي الكود ديال سيكوريتي كتلقايه اللور د لا كارت كاين تما ثلاثه ديال النمرات يعني كيكونوا هي ثلاثه ماشي اربعه ماشي خمسه ماشي هذا كيكون في واحد لابارتي هكا بيضه بوحديتها. C'est marqué là, on a 3 chiffres à l'arrière de votre carte. Voilà, donc vous remplissez votre carte, adresse de facturation identique à l'adresse de livraison. Payez maintenant. Hop. Ça fait. Non, pas ça fait. Oui, après le poids relais. 4 le poids relais. Et la poste c'est pareil. La poste, non, il n'y a pas besoin. Si vous avez choisi par la poste, c'est terminé. Votre commande est terminée. Oui. Si vous avez choisi Mondial Relais, donc voilà, vous avez ça et vous cliquez sur Je choisis mon point relais. Exact. Et là, tout simplement, vous choisissez le point relais qui vous correspond le mieux. Par rapport à votre adresse, vous avez la liste des points relais les plus proches. Vous cliquez par exemple sur celui-là, choisir le point relais, hop, et c'est terminé. Et là, voilà, c'est terminé et votre commande est terminée. Et voilà. Ça fait. On n'a plus qu'à l'envoyer. Okay. Faut savoir, oui, pour les délais de livraison, Mondial Relais, c'est 3 jours, sans compter le moment où on va l'envoyer. Donc, il faut compter entre 3 et 5 jours. 3 ايام مني كنحطوه يعني في باغولي كيبقى 3 ايام. الا حطيناه في نفس النهار. الا حطيناها بخي غدا ولا بعدو راه كتبقى هكاك 5 ايام. Et la poste, c'est 48 heures normalement, donc 2 jours. Et voilà, entre 2 et 4 jours selon quand on l'envoie. Voilà, tout simplement. Et là, c'est terminé. المهم كنتمنى يكون جاكم ساهل يعني ما فيهش شي حاجه كومبليكي. المهم الا لقيتوا شي حاجه هكا ولا هكا نيزيتي با تقولوها لنا. و فوالا بون فيزيت لو سيت وانا فرحانه بزاف نبارطاجي معكم هادشي وكنتمنى يكونوا يعني انا بالنسبه لي بخي عملت فريمون اكثر من الجهد انهم يكونوا الاثمنه بسيطه جدا في متناول الجميع. الو كنتمنى يكون عجب لكم وصافي قولوا لي كي جاكم واش كتمناو لي التوفيق في هذه المسيره. المهم هادشي كله. المهم دابا غادي نشوفكم نرجعوا لا فيديو نكملوها اونصوم. المهم كنتمنى يكون عجبات لكم لا بوتيك ولا لو سيت ويكون جاكم ساهل معايا باسكو جي ايسايي فريمون نديروا لكم حاجه سهله بزاف. وكيف قلت لكم مراد فريمون خدم فيه بزاف د الوقت دالو بزاف د الوقت باش يقدر يكريي هاد لا بوتيك هيدا. والمهم صافي انورميمون بليزير باش نبارطاجي معكم هادشي ونيت في لو سيت كيف غادي تكونوا شفتوا كاين الفيديو اللي كيشرح لكم وكل شيء. المهم جو سوي ترو اكسيتي باش نشوف يعني منين نحط لا فيديو نشوف التفاعل ديالكم ايتو. اي جو فو ريميرسي والله لو كان ما درتوليش لقينا انني نافونسي ونزعم ونقول ليها فازي يسيو والله ما كنتش غادي نفكر فيها نهائيا. يعني فريمون ميرسي افو ميرسي المراد حيت عاوني وميرسي ا موا اوسي حيت عندي الحماس والجرأه كي غنقولوا الزعامه. ان شاء الله ربي بين هاد الثلاثه كاملين وربي كيعاون بيان سور والدعاء ديال الوالده ديالي البركه ديال الاخ الكبير ديالي. الوغ اش غنقول لكم فريمون صافي بليزير وان شاء الله من الفوق للفوق وحنايا اونصومبل يا ربي امين. ودابا غادي نوري لكم لي زاكسيسوار اللي وحده من الحاجه اللي غادي نوري لكم شنو كاين وشنو كنبروبوزي لكم كوم اكسيسوار وباش تشوفوهم عن قرب اكثر. هو بصراحه باقي نزيد لكم دي فوتو في لو سيت باقي نزيد لكم دي فوتو ديالي مع لي زاكسيسوار اللي غنكون انا لابساهم. دابا بولانسو باقي ما عنديش الوقت بزاف وميمتو كيدي الوقت بزاف هادشي سي بور سا عاد باقي نزيد لي فوتو انا لابسه لي زارتيكل ونزيدوهم مع
مع هكا مع تصويره البرينسيبال ديال لارتيكل. المهم كاين نبدا لكم بهذا. المهم راه كي كتشوفوه لابسه هو من لي كود كور ديالي، لابسه نيت في لاباج اولا في لابوتيك. هذا فن البنات كتلبسيه هكا وكتلبسيه هكا، شفتوا كتلبسيه على جوج ماشي هي على وحده، يعني كديريه بحال هيدا وكديريه بحال هيدا. وهادو راه ما كيكشفوش البنات، يعني نتوما راكم عارفين ان الثقه ماشي راه 3 سنين ونص وحنا مع بعضياتنا، ماشي عاد اليوم انا نبيع لكم وجهي ولا ندير لكم شي حاجه حشومه، يعني فريمون بحال لي انا اللي خديهم من راسي، وانا راهم عندي وهذا راه خديتهم راكم عارفين كنلبسهم دابا ساعه ايتو وما كيتحركوش. ثاني حاجه هي البغاسلي ديالو، هذا تلمو عجبني خديت له كلشي لونسومبل. البغاسلي ديالو اللي فنه خديت انا الذوق ديالي، بيان سور كاين اللي كبير بزاف، انا خديت هذا السامبل هو اللي زوين، و بروبوزيت لكم اللي في السيت حتى هو كاين، بيان سور ما كاينش منه بزاف، حتى هذا ما كاينش منه بزاف، الوغ نيزيتي با الا عجبكم، ولكن غادي نعمر، يعني كنقول لكم ما كاينش بزاف دابا ان شاء الله الا مشى ديك الشيء مزيانيتو غادي نعمر عاوتاني الجديد نفس لي موديل اللي عجبوكم نتوما قولوا لي وانا ناخذ لكم لي كونتيتي اللي بغيتو. ثالث حاجه هما لي بوكله البنات هبلوني يعني لدرجه كبيره، فيهم هذا اللي سامبل وفيهم هذا اللي كيلمع، وراه ها هو لاطاي ديالهم في الودن كيف كيجيو. كنتمنى يكون كيبان لكم بوضوح، نحط هنايا الكاميرا حدا الضوء فوالا، كنتمنى يكون بان لكم بوضوح. المهم في السيت راه باين بوضوح اكثر، حيت مني خدينا لهم دي فوتو يعني بروفيسيونيل باينين اكثر واكثر التفاصيل ديالهم. هنا في الكاميرا كيبانوا لكم ملبوسين، المهم كيجيو زوينين خطيرين. بالنسبه للاباغ هذه هي اللي عندي تما، الا شفتوها النيميرو 7 طايه وحده اقل مني، انا كندير النيميرو 8. شفتوا هاد لاباغ راه مزيونه كاينه تما، حتى هذه كندير بها الشقه، كندير بها جافيل، كندير بها كل شيء، دائما عندي في يدي ما عمر حيدتها. شوفوا كي دايره ما كتحركش نهائيا، هي ذهبيه. هو تلاحظوا واحد الحاجه في لوسيد ما درتش بزاف لارجونتي باسكو انا ما كنديرش لارجونتي، كيف قلت لكم انا درت اللوك ديالي، مي كاينين دي زارتيكل اللي فنين في لارجونتي وسي. الا كانوا البنات انتريسيو لداك الشيء في النقري قولوها لي وغادي نجيب لكم دي موديل اللي فنين في النقري. انا كنلقاه ما كيجيش معايا ما عرفتش علاش، مي كاينه ديك لاباغ هكا ديال اليونس في النقري فنه، غادي تشوفوها كي كتجي وما كتحركش. وبحال شوفوا البنات اللي غيقولوا لي الذهبي كيكشف والنقري كيبقى اكثر، راه ما كيكشفوش بجوج لا لارجونتي ولا الدوغي ما كيكشفوش، وراهم انوكسيدابل وما كيكشفوش وما كيتحركوش. جربوهم وغادي تشوفوا، انا راه مجرباهم، راه ما نبيع لكمش حاجه الا ما كنتش مجرباها. المهم شفتوا معايا هادو، دابا نوري لكم لي باغ الاخرين اللي كنبروبوزي لكم. هذيك اللي قلت لكم فيها جوج ديال لاليونس هي هادي في النقري، شوفوا كي كتجي في اليد كتجي فنه فنه فنه، ها هي كتجي بحال هكا. واخا انا ما كنعملش النقري باسكو كيف غادي تشوفوا السوايع عندي في الذهبي كلشي عندي في الذهبي، الو النقري ما كنديروش مع انه كيعجبني نشوفو عند الناس بزاف، مي ما كنديروش كنلقى بحال ما كيجينيش ما عرفتش. اون توكا فوالا غادي هادي شحال مزيونه، وهذه ما عنديش منها بزاف، درت تما غير جوج. كيف غادي تشوفوا الرقم 8 الرقم ديالي والرقم 9 شويه كبير عليا. هادو اللي عملت، يعني الا بغيتوهم ولقيت بلي مشاو وعجبوكم داك الساعه نزيد لكم ان شاء الله من لي موديل باغاي ولا احسن ولا. المهم نتوما وديكشي اللي غادي تطلبوا عليه. دابا حنا بيناتنا الكونتاكت، يعني تقدروا دوزوا الانستغرام قولوا لي حنا بغيت هذه بغيت هذه بغيت هذه، غادي نجيب لكم داكشي اللي بغيتو ان شاء الله. وكاين لاباغ اخرى اللي هي مختلفه على هادي منها عاوتاني جوج، هادي بقات لي وحده، هادي مختلفه شفتوا، هادي عاوتاني سي ديفيرون، هادي في الذهبي حتى هي ومشات السامبل بحال هكا كتهبل، عندها ديك القوقعه هكا خارجه شفتوها واعره، هادي واعره. واشاك فوا نجيب دي نوفوتي البنات غادي نشاركهم معكم هكا ونلبسهم لكم ونوري لكم، باسكو اشاك فوا انا كنخلي راسي اوسي، حيت انا اشاك فوا كناخذ شي حاجه كتكون كتعجبني، يعني ضروري ما كنخلي راسي. وهكا نتوما كتشوفوهم اكثر، وهادشي كله مبارطاجي معكم ان شاء الله في الانستغرام تشوفوهم بوضوح اوسي. ولو سيت راه باين وغادي نبارطاجي معكم تو لي جو باش تشوفوا. فوالا بالنسبه لهادو. وبالنسبه لي بغاسلي غادي نوريكم لي بغاسلي اللي كنبروبوزي لكم في لو سيت. الوغ الاذواق تختلف،
وبغيت ما نزعمش على بزاف لا كونتيتي اللي من الذوق ديالي، فهمتوا؟ المهم كاين هذا البغاسلي هذا اللي فن البنات، شوفوا كي داير. هذا راه ما يقولوش ماشي ذهب، فريمون فن. شفتوا كي داير، كيجي بحال هكا، عنده الحجيرات مدقوقين يعني ما غاديش يطيحوا لك، وعنده هذا القليب فيه ان ميساج هنايا فيه الكتابه، راه يبان لكم في لوسيت بوضوح. ومن هنا مشى السامبل بحال هكا، كيجي غزال في اليد، كيجي زوين. ديريه هو وشي خويتين، كيجي فن من ديك الشيء رفع، فهمتوا؟ كيجي غزال عنده. ما ديوش على فيرني ديال باسكو دابا ضفيراتي مع المعناتي تو ديك كلهم ضاعوا. فوالا بالنسبه لهذا اللي فريمون حمقني، وبغيت نوريكم الموديل اللي سميناه دوبل تي، جو كرو وي دوبل تي، سميناه دوبل تي، اللي هو هكا كيجي بحال الموديل ديال ايرماس. الا شفتوا كيجي تقريبا بحال الموديل ديال ايرماس. فوالا شفتوا كي داير فن. هذا سامبل، انا كيعجبوني الحاجات السامبل. المهم البنات نتوما الا بغيتوا لي بغاسلي اللي كيمشيو بثلاثه، اولا شي حاجه هكا بحال داك الشكل ديال العراسات، اولا بحال داك الشكل نتاع الصداق اللي كنشرو في الصداق، داكشي اللي عامر، قولوها لي غنجيب لكم على الذوق ديالكم، ونبقاو ندير من تما شكالات، يعني ندير بلوزور. ويلا كيعجب لكم الذوق ديالي وتقولوا لي حنان سيري خدي الذوق ديالك، وحنا ندخلوا لو سيت ونختاروا داكشي اللي نشوفوه يعجبنا من الذوق ديالك، راه ناخذ لكم يعني الذوق ديالي كنلقاه زوين، وانتوما شوفوا. المهم شوفوا كي دايره هذه فنه غادي تلقاوها في لو سيت وغادي تشوفوها، وانا متاكده هذه غادي تمشي طياره باسكو فريمون غزاله. هذه بغيت نشوف واش هذا الستيل يعجب البنات، هي بخي رانا موصيه عليها، غادي نجيب اكثر. شفتوا فنه، حيت لي زارتيكل ما بغيتش نزعم على بزاف كيف قلت لكم، بغيت نشوف الاول. سينو كاين هذا الموديل هذا حتى هو، شفتوا كي غزال، ما منوش بزاف حتى هذا ديال بحال الحزامه فنيون. حتى هذا ما عرفتش كي كيبان لكم، غزيول. نتوما عارفين باللي عندي منه انا هذا جوج ديالي، درتهم كنديرهم دابا ساعه مع السوايع، كيجيو فنين اولا بوحديتو هكا. وعندي حتى لاباك ديالو مي ما راهيش عندي فلوسيت، حتى ان شاء الله الا عجبوكم نزيد لكم لي باك ديالهم، نزيد لكم منه. المهم هادو كاملين ما عنديش منهم بزاف لي زارتيكل، الوغ نيزيتي با اون فوا نحط له فيديو، نيزيتي با تمشيو تشوفوه. هاد الحلقات البنات عالم، هادو ما عمر يدي موضه البنات، عرفتوهم هادو السامبل اللي كنديروهم في اي مناسبه كلشي، هادو حمقوني. الوغ نيزيتي با، هاد الحلقات هادو من احسن حلقات اللي ديريهم، وحتى واحد ما يقولك ماشي ذهب، عرفتو؟ يعني حلقات هما اكسسوار كيكونوا تاع الذهب وكيتماشاو مع كل شيء. ما عرفتش كي كيبان لكم هادشي، ميا هما عرفتش اش كيبانوا لكم، خصني نزومي كيبانوا دابا. وهادو ما كيديمودا وما كيمشي لهم لا مود ديالهم، كيبقاو توجور سميناهم اورينت، هادوك غويال كيكونوا هكا بديك الاخر بحال ديال لاباغ ديال المغياج. فنه هاد الحلقات عمر دي موضه وكيبقاو توجور على مود، وشكيلات بحال هكا ديما كيكونوا حتى هما العدد ديالهم محسوب اللي عندي. الوغ نيزيتي با دو بروفيتي الا عجبوكم. حتى هما خديت منهم شويه من حاجه، كيف قلت لكم كاع هاد لي زارتيكل خديت منهم شويه من حاجه، غير باش نعرف حتى انا الذوق ديالكم، ونعرف واش ربي يجيب التيسير ولا لا. الكولي هذا عرفتو كي داير، كيمشي بجوج الفورمات اللي غزال، كيمشي يا اما هكا يا اما بديك طولي. وبيان سور الا ما بغيتوه يكون غير طولي بحال هكا، ما يتقلبش بحال هيدا. عرفتو عنده هنايا هاد جوج اللعيبات اللي كيشدوه، شفتوا هاد جوج اللعيبات هادو اللي كيشدوه، ديروا لهم شي لعيبه هنا، واحد الخيط ولا ديك اللاستيك الرقيقه ولا ديك البيله كنقولوا حنا بيله ما كتبانش، كتشدوهم هنايا بها واحد العقيده هي صغيره بخيط ولا هذا، وكيبقى لك ديما هكا يعني بلا ما يرجع لك هكا، تبقاي تصايبه يعني ديما كيبقى بحال هاد لا فورم هادي. بالنسبه لهذا وشنو اخر، هاد الموديل هذا راه لو كود كور، هادو ديال لارب دو في، فني. المهم انا نوريهم لكم كي كيجيو. هادو دياولي ديجا، شتو كيجيو فنين هاد الحويليقات.
ديال لاغب دو في، و سا ديبون نتوما السلسله اللي عندكم. يا اما السلسله ديروا هذه اللي عندي انا في لو سيت، عندي هاد السلسله هذه، سينو عندي واحد السلسله ديالي اخرى اللي كنديرها حتى هي فيها هاد لاغب دو في مدوره. لاغب دو في عندي منها 3 شوز في لو سيت اولا في لا بوتيك، عندي منها 3 ديال الحاجات. عندي منها شين دو شوفي، خديت لكم ديك البغاسلي ديال الرجلين في هذا الموديل هذا، وخديت لكم هاد السنيسله هذه اللي فيها جوج كيف غادي تشوفوها، كتمشي بحال هيدا فريمون فنه. عرفتش كيبان لكم، ما بغيتش نلبسها نيشان مي بحال هيدا كتمشي سنيسيله فيها لاغب دو في هنايا، وهذه فيها وحده ذهبيه سامبل وحده فيها لاغب دو في هكا مطروزه، وفيها جوج كيجيو فنين. وراهي عندي في لو سيت، وكيف قلت لكم باشير دو تو وانتم غادي تشوفوا فيها جوج سنيسلات. والحلقات هادو كيمشيو عاوتاني بوحديتهم اللي مزيونين ديال لاغب دو في، شفتوهم هكا فنين. غنوري لكم داك الساع الاخر لاشين اللي عندي ديال رجلي ديال شين دو شوفي. كاين هذا الموديل هذا د الحلقات غتكونوا شفتوه في لو سيت نتاع العوينه موفيزاي عيطنا له موفيزاي. هذا فن عاوتاني كيجي هو واحد الكوليه ديالو، بغيتو تاخذوهم بجوج هو والكوليه، سينو بغيتو تاخذوا غير الحلقات كتاخذوا غير الحلقات. المهم كل واحد وراه تما في لو سيت غادي تكونوا شفتوه. كيجي زوين، واصلا لابسه في واحد التصويره عندي تما دايره هذا. سينو كاين هاد لي كولي هادو فنين. هذا ديال الطريفل كبير، كاين لا ديفيرونس بينو وبين واحد اخر، شفتو هذا تاع الطريفل اللي فيه 4 ديال هاد الوريقات هادو هو لو طريفل اللي مسمي الطريفل. هذا يا اما ديريه توتون بلون تلبسيه كيف ما بغيتي، تلبسيه بلون هكا، تلبسيه ان بلون والاخرين نوار مثلا بحال هكا ان نوار ان بلون بحال هيدا كيجي الستيل ديالو فن، فهمتوا؟ اولا ديري له بحال هكا، المهم اولا تلبسيه تو نوار بحال هيدا، يعني تلبسيه بلوزوغ لبيسه كيما بغيتي. هذا الكولي هذا اللي زوين بزاف بزاف بزاف، وراه تما في لو سيت وثمنه مناسب جدا، ولي تريفل ديالو راهم كبار، وحتى هو بيان سور ما كيكشفش. وبحال الا عندك السلسله ديال الذهب، يعني ما عندك ماش تحتاطي ولا شي حاجه، ديري لا كريم دو كور ديالك، البارفا ديالك، ديري اللي عجبك، كيبقاو هكاك دخلي بهم بيسين البحر اللي بغيتي كيخرجوا كيلمعوا. سينو كاين الموديل الاخر اللي فن وحتى هو ما عنديش منه بزاف، غزال ميك الا عجبكم غادي نزيد لكم منه في اللوينات عاد. هذا الموديل اللي هبلتو عليه اللي فيه 3 د لي شين البنات، 3 شفتو كيمشي بحال هيدا غزيول. وهذا سي مون كود كور كيف كتعرفوا، راه في لي كود كور ديالي كيجي هاد لاشين هذه اللوليه فيها هاد اللؤلؤه، وكيجي لاشين ثانيه وديك اللعيبه هنايا اللي دايره بحال النص ديال الشمس. فنه السلسله راني عكست نلبسهم كاملين، شفتو كتجي فنه في العنق. الا كديري الفولار وكديري ديك الطوربون ديك الشي كيبان، الا كتعملي الفولار وكيكون مشالك من هنا يعني من هنا غادي يبان على فوق الحوايج ولا فوق الكول مونطي هكا كيبان، سوا في الشتوى سوا في الصيف. يعني لي زاكسيسوار ماشي غير الصيف راه كيبانوا حيت طوالين، وعندك كتريغليهم انت على حسب الحجم ديالك بحالهم بحال البغاسلي. باغي عندك هنايا الزياده كتريغلي فيهم لي زاكسيسوار ديالك. هادو عاوتاني يا غيان ادير هذا الموديل هذا فن، عندي منه الابيض بور لانستون، مي ابري ان شاء الله الا راكم انتريسي وعجبوكم ولقيتوهم بلي ما بقاوش مني غادي نزيد فيه اللوانات فين كيكونوا في هذه الجهه هذه العقيقه ما كتكونش بيضه، كيكونوا في اللوانات. يعني الا عجبكم مي البيض صافيست واو كلاس وزوين وكيبان بلوتو الذهب بزاف مع العقيقه في الابيض كيبان خطير. كاين اللي بغاسلين تاع التخافل اللي كانوا عجبوكم بزاف، هادو اللي جبت لكم جوج انواع، واحد فيه البلون نوار والاخر غير النوار. غنوريهم لكم. هادو التخافل هذا في لو نوار، شفتوا شحال مزيون، هذا غير نوار واخا تقلبوا تلقى غير نوار
فهمتوا ما فيهش البلون اي النوار. فن هاد البغاسليه هادي غزاله، والطريفل ديالها كيف كتشوفوا لي اسي غون، زعما ماشي ديك الصغيور اللي ما كيبانش، فريمون زويون، كيجي فن في اليد، كيجي غزال مع كلشي. هذا حتى هو راه فلوسيت ولا كونتيتي حتى هي ماشي كبيره، الوغ نيزيتي با ا بروفيتي. وبالنسبه للكولي، الكولي ديال موفيزوي ها هو غادي نوريه لكم اون ميم طو، راه فلوسيت راني لابسه يعني بلا ما نلبسو لكم، راني ديجا لابسه غزيول ومع ديك الحلقات كيجي واو، كيجي مواتي وغزال، والله يحفظ كل وحده فيكم من العين. زويول هذا الموديل هذا خرج تري على مود هذا الموديل. سينو كاين لو موديل ديال الكنار، هذا ديال الكنار الصراحه فن. جبت لكم موديل اخر من غير الكنار نوار، ولكن الا عجبكم كنار نوار جو فير مي زيفور بور بروند لو كنار نوار. سينو كاين الكنار هذا اللي في الذهبي وفيه العقيقات بحال هكا، كيجي غزال بزاف. المهم هي سين جو كخوا كيمون يسابيل هذيك ماشي الكنار هذيك البيضه سين جو كخوا وي سين فوالا، هي هادي كتجيب فنه حلوه في العنيخ، كتجي سامبل ايتو. هذا حتى هو لا كونتيتي ديالو معدوده ومحسوبه فوالا. وحاجه اخرى اللي تري على مود خارجه توب، وهادي ما لبستها لكمش دايوغ، وراه هي في لي كود كور ديالي باسكو فريمون واعر. هو هذا ديال الكادنا، هذا نوفوتي اوسي، الموديل خطير وفريمون خارجين تري على مود دابا هادو الكادنا. وبيان سور انت اللي كطوليه وكتقصريه كيف ما بغيتي انت في اللبسه. المهم بلا ما نعقدو ندير له هي هكا وغادي يبان لكم. هيدا كيجي مع الكادنا هيدا، وبيان سور كطوليه الا بغيتي فنيون، كيجي غزال شارمون ايتو. وخديت معاه لو براسلي ديالو اللي هو هذا بالكادنا، كيجي عاوتاني غزال في اليد، سمحوا لي على الصداع بحال هيدا. المهم كتكوني لابسه هكا كطيح ديك الكادنا بحال هيدا، وما في ما فيهاش كلها يعقد هيدا، وفي نفس الوقت هكذا خطير حتى هادي ما منهاش بزاف مي خطيره هادي. سينو كاين الموديل اللي هبل لكم في الدوغي اون بلوس، كاين هذا حمقكم، هذا الموديل هذا حتى هو ما منوش لا كونتيتي بزاف، وانا متاكده غادي يمشي طياره هذا باسكو فريمون حمقكم. ديك الساعه ملي كنوعدكم انا موصيه على السلعه ديجا، يعني عارفه شنو عاجبكم وعارفه كلشي. فوالا شوفوا هذا نحطو لكم بحال هكا، حماقيتو عليه هذا في الدوغي، وكان عجب لكم غير الدوغي، فيه الغوز جولد، فيه لارجونتي، فيه الوان اخرين. مي نتوما كنتو باغيين غير الدوغي حيت كنتو شفتو عندي ديالي في الدوغي وعجب لكم، ها هو هذا الموديل اللي فيه جوج فن غزال. المهم الا بغيتو الدوغي انا موصي على الدوغي، سينو الا بغيتو لارجونتي ولا الغوز جولد قولوها لي وغادي نزيد لكم منه. فن فريمون غزال. ولا بالنسبه لهذا. وبالنسبه للبغاسلي الاخر نتاع التخافل اللي هو كبير على الاخر في الحجم ديال التخافل ديالو وفن، هذا فيه البلون اي نوار، ما تقدريش تقلبيه باش يكون كله نوار ولا كله بلون حيت من هنا ذهبي، سينو فيه هيدا اللوينات البلون اي لو نوار. غزال هذا غزيول فن، شتو غزيولين. هذا دايوغ راه كيمشي مع ديك السلسله اللي وريت لكم، هذه غادي يمشي معاها هي هذيك، فهمتوا؟ هذه اللي فيها النوار البلون ايتو غادي يمشي معاها هي هذيك غزاوله. وعندي واحد التخافل ماشي التخافل هذاك نسيت كي سميتو، راه مسميه انا بالسميه في الويسيت، هذاك اللي عنده 5 الوريضات ماشي 4. انا نوريه لكم الموديل. الغزولات ديالي هو صغير شويه، هذا التخفل ديالو او لا ماشي اللي تخفل، هو فيه اكثر من 5 الوريضات. هذا حتى هو كيتقلب، كديريه بالكحل والبيض بحال هذاك الكبير، سينو هذا صغيور، هذا الاخر ديالو صغيورين، فهمتوا؟ حتى هو تقدري ديريه بالكحل، تقدري ديريه كله ابيض، فهمتوا؟ المهم وانتم وداكشي اللي عجب لكم. ها انتم ندير لكم هكا هكا باش يبان لكم كيجي زوين ناري الصاد، كيجي غزال في اللبسه واعر
عاوتاني الا درتيه في الكحل باغاي، و الا درتي وحده هكا كيجي فن اكثر. وحتى هو غادي يتماشى لك مع البغاسلي ديال اليد. الا خديتي البغاسلي هذا اللي فيه الابيض والكحل ولا الكحل سامبل على حسب انت والذوق ديالك غادي يتماشى معاه. شفتوا؟ ولو هاد اللي تخافل هادو كبار على هادو مي كيتماشى معاه زوين. غير الا درتي هادو راكي لابسه. فني. المهم هذا الموديل. ودابا نجيكم الموديل الاخر، حتى هادو ما بقاش منهم بزاف البنات يعني نتوما وداك الشيء هذا. وان شاء الله وغادي نزيد، راكم عارفين على حساب شنو اللي غادي يمشي كتر نزيد منه واللي غادي نزيد اخر. سينو كاينه هاد السنيسيله هادي اللي واعره هادي عجبتني حمقتني سي مون غوا موا. حمقني هاد السنيسله هادي ديال ميكي. كيف غادي تشوفوه بلاتني كتجي ميكي خاويه وميكي عامره. حمقتني وفيها النقري فيها هذا. وحتى هما هادو كاملين اللي درت لكم في لابوتيك ما كيكشفوا ما كيتحركوا. الوغ عجبتني بزاف وقلت غادي نحطها نشوف واش عندكم الذوق حتى نتوما بحالي. انا كيعجبوني الى الحاجه ماشيه بحال هيدا يعني مشات اوريجينال وزوينه وكيوت. فهمتوا؟ ماشي كلشي يدير ميكي بيان سور مي على حساب البنوتات اولا شي وحده بغاتها لبنتها اولا. المهم ما كتكشفش راها بحال الذهب، ما دير لها لا حساسيه لا مجي بكري يعني راها بحال الذهب واعره. وانا كيعجبوني هادو ميم ليلي كنحماق عليهم. انا راه عندي وحده بحالها كنديرها ليلي انايا. فوالا البنات هادو لي موديل. ودابا نوري لكم لا شين دو شوفي تاع لارب دو في. انا عندي بحالها هذه ديال الرجلين. اللي بغات ديرها بغاسلي وتقولي واش نصلح ديرها بغاسلي غنجيب لكم البغاسليات ديالها. مي الا درتيها غادي يبقى لك هذا هابط. فهمتوا؟ تصلح لك ديريها بغاسلي مي غادي تهبط لك هذه. خاصك تقطعيها، خاصك تقطعي ديك الزياده. فهمتوا؟ وديريها في هذا لوطخو هذا اللي عندك هنا تعقديها هنا وتقطعي هاد الزياده هذه وتخليها اكوتي. الا بغيتي ديري تستعمليكم بغاسلي بوكو انا. المهم انا باقي نجيب لكم بغاسلي ان شاء الله يكون كيشبه لهذا بحال البغاسلي اللي عندي انا ديجا نتاع السلسله د لارب دو في كيكون فيها جوج. غادي نجيبها لكم ان شاء الله. صافي هذا هو البغاسلي اللي جبت لكم د الرجل. الا تحرك مزيان حتى هو لا كونتيتي ديالو محسوبه. الا لقيت البنات انتريسي بالنسبه لي بغاسلي د الرجل باسكو انا ما عارفاش انا الذوق ديالي انا راه ما يمكنش ضروري خاصني البغاسلي د الرجل سينو ما عارفاش انا الاذواق ديال كل شيء. سي بور سا الى مشاو ان شاء الله راني غادي الى مشى ان شاء الله هاد لي بغاسلي هادو ان شاء الله غادي نزيد لي بغاسلي اخرين د الرجلين باسكو انا كنديرهم بزاف يعني كنعرف الذوق ديالي في داكشي وشنو اللي كيعجبني اكثر وكل شيء. صافي الغزوله ديالي المهم هادو هما لي موديل اللي وريت لكم وهادشي اللي عندي في لي موديل. هادو هذا مكان كيف قلت لكم ما خديتش بزاف لي زارتيكل يعني ما بغيتش نزعم بكونتيتي كبيره. ما عارفاش انا الرد ديالكم التفاعل ديالكم. المهم كنتمنى منكم التشجيع كيف انا تشجعت وعملت واحد الحاجه على قبلكم باش نسهل عليكم مساله. وان شاء الله كنتمنى منكم التشجيع حتى نتوما وان كود بوس ان شاء الله للقدام. و صافي المهم كنقول لكم مرحبا بكم في لابوتيك ديالكم اللي هي hananshanel.com. تلقاوها في صندوق الوصف. اي معلومات تلقاوها في صندوق الوصف. ومرحبا بكم كنرحب بكم كاملين. واعطوني الراي ديالكم كيف جاكم كيفاش كتلقاوه. واش شي حاجه زوينه ولا في شي حاجه ما عجبكمش ولا المهم نتوما توني موا او كورون. وصافي ما بقى لي الا نقول لكم المهم كنستنى الزياره ديالكم وشكرا بزاف على كل شيء. ونشوفكم ان شاء الله بفيديو سورمون غدا ان شاء الله. وتهلاو لي فراسكم بزاف كنحماق عليكم وكنبغيكم بزاف. باي باي.